ضحكتوا ورقصتوا ما شاء الله عليكم. كمان لعيون السيد ابو عثمان وشباب كفر حمر الكرام، المحبة لعيون الفنان الراقي ابن مدينة اللي رمون وللفخر الفنان والاستاذ احمد نور الدين كردية ابو حسن والى فرقته الموسيقية. وايضا احلى واجمل تحية باقة والتحية مردودة باسم النشمي، يعني حمود النشمي على راسي ابو حمود شيخ الشباب، وكل حب لعيون ابن بلده رفعت راسه الفنان احمد كردية ابو حسن بيقدم التهاني الى العريس احمد شيخ الشباب والى والد العريس الحاج يحيى، الى ضيوف ال صديق الكرام باسم حمود النشمي، الى كل الضيوف والى كل الحضور، الى اجمل تحية مليون سلام. وايضا احلى واجمل تحية باقة ورد وباسم السيد مالك الصالح ابو عبدو بيقدم التهاني الى العريس والى والد العريس، كمال لعيون السيد اياد الخطيب ابو عبد الشيخ الشباب، كمال لعيون السيد محمد كركر وضيوفه اهالي اللي رمون. وايضا وكل حب الى كل من شرف هذا الفرح الجميل والفنان الراقي احمد كرديه ابو حسن وفرقته الموسيقية، الى كل ضيوفه والى كل الحضور والى كل شخص صلى على جد الرسول وشارك وبارك في هذا الفرح الجميل. الى اجمل تحية مليون سلام. هلا هيك انتم عم تاكلوا ان شاء الله الف صحة وهنا. نسمع شوية عراقي بعدين بنرقص لحقاني. هي للشياب بس اللي شابوا مثل حكايتي. كبرنا بساع، كبرنا بساع ومنا تهدهد الحيل، حتى الناس ما تصدق الموالي. احنا اهل سوريا كبرنا بساع، ومنا تفرهد الحيل، وحتى الناس ما تصدق المواليد. لك صح صغار لو عدينا السنين، بس استعجلن بينا التجاعيد. صح لو عدينا السنين، بس استعجلن بينا التجاعيد. لك وجانا الشيب قبل الموعد بشوط، اثار الشيب يخلف بالمواعيد. يا قلبي. سلامتك. اجانا الشيب قبل الموعد بشاط ومتار الشيب يخلف بالمواعيد لك وخلانا الوقت كل لحظة بينا صواب، بس اريد اعرف منا الزمن شيري. صبغنا الشيب، صبغنا الشيب واحنا بال30، ايش نصبغ بعد لو نوصل 60؟ يا يابا التتون تتون يحرق بدلالي سعالي، تتون يحرق بدلالي سعالي، غريب وما حدا من اهلي سعالي. سعالي سعالي لك انا صديق اللي اعزنا، لك سعالي وحرق بيته لاجل يستر علي يابا يا يابا. عاشور. ايضا احلى واجمل تحية باقة ورد باحلى 100 دولار باسم شحيدي وباسم العمو السيد عدنان شحيدي ابو عمر، بيقدم التهاني بافراح شباب اللي رمون افراح ال صديق الى العريس احمد والى والد العريس الحاج يحيى. بأحلى 100 دولار باسم العمو السيد عدنان شحيدي ابو عمر كرديه. المحبة كلها وخاصة لعيون الفنان احمد كرديه، ومن احمد كرديه المحبة كلها لعيون السيد عدنان شحيدي ابو عمر. الى العريس والى والد العريس الحاج يحيى، الى بني صديق، شباب اللي رمون، ضيوف اللي رمون. كمان لعيون السيد بكري كردية ابو محمد شيخ الشباب. يعني اللر والبارون وعيونك يا عمورة، يعني عمر شحادة على راسي. الى كافة الضيوف والى كافة الحضور باسم العمو السيد ابو عمر شحادة، الى كل شباب اللي رمون عاشوا. الشيخ محمود، الشيخ محمود عبد الأخرس يتفضل على المسرح. تفضلوا استريحوا. الشيخ محمود عبد الأخرس يتفضل على المسرح، عنده شغلة هيك حابب يسمعكم إياها. الله، أيوه. أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ورضي الله عن الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. إخوتي في الله، كن في ركاب الذاهبين لربهم يتسابقون، مستمسكين بدينهم وكأنهم قبضوا على جبر الحياة بكفهم لا يعبهون. كن في ركاب الذاكرين لربهم لا يفترون. كن في ركاب الواثقين بربهم والحالمين بنصره مهما يكون، فالله ينصر جنده بثباتهم وبصبرهم إذ يصبرون. كن في ركاب الحاملي أرواحهم فوق الأكف ينافحون. كن في ركاب الصالحين المصلحين لغيرهم مهما أذلهم الحظ أو زاغت عيون. كن في ركاب النافعين لأمتي مجددا تلدا. كن في ركاب النافعين لأمتي مجدا تليدا يصنعون. كن في ركاب النافعين لأمتي مجدا تليدا يصنعون. إخوتي في الله، دع عنك ركب القانطين، دع عنك ركب الساقطين على الطريق الخانعين، دع عنك كل المارقين، دع عنك أرباب النفاق الطامعين. الحضور الكرام، أثلجتم صدورنا بحضوركم. يا أيها البحر لا تبكي وتبكينا، أبلغ دموعك أن الدمع يؤذينا. متى ستعرف أن الموج موطننا؟ فليس من بلد في البر يأوينا. يا أيها الناس لا تبكوا على شعب أبكى الصخور ولم يبك السلاطين. كل البلاد بوجه غزة مقفلة، إلا السماء أراها رحبت فينا. يا أيها الموجوع صبرا إن بعد الصبر بشرى. يا أيها الليل، يا أيها الباكي بليل سوف يأتي النور فجرا. يا أيها المكسور قل لي هل يديم الله كسرا؟ يا كثير القلب مهلا إن بعد العسر يسرا. ألف مبروك أخينا حاج يحيى وعقبيل أحمد محمد. أنا بهالدنيا لا أبا ولا عملي. على قصور ما تغنيني، ولا عملي. يقول العريس احمد انا ابن اخوك يا حج عمر ويا حج وليد ويا عبد العزيز ويا حسن، وانت عملي الف نعمين من هيك نساب عيني. هاي العتابة على الفقر، الله يلعن ابو الفقر. يا قاضي يا قاضي الهوى بري لنجنحهم، دخيل الله يا قاضي الهوى بري لون جنحهم. الزمان الزمن صعب لوالون جنحهم، الفقر بقسوته يا عالم جنحهم، وصاروا يرفرفوا مع اي غراب. وين قهوة مرة ودلت هيل، حس المهرة وصوت الخيل. لك قهوة مرة ودلت هيل، حس المهرة وصوت الخيل. وسهرة حلوة بنص الليل تفتح للضيف بوابة، بحب الضيعة ومي النبعة، بحب الضيعة وترابة. 5 صبايا 6 و7 يغنوا لايل وعتابة. شيل شيل. يا حاج يحيى، يا وليد، يا عمر عاشور. عاش عاش عاشور. وايضا احلى واجمل تحيه باغتوار ومحبة من شباب النايب، يعني المحبة كلها الحاج احمد النايب ابو نايب شيخ الشباب، يعني الكيك ابو نايف وضيوفه. لكن احنا والله الفلاحين بنعشق خبز الطابونة، لكن احنا اهل اللي رامون بنعشق خبز الطابونة. وعنا خضرة وبساتين وعنا اشجار الزيتونة. لا يا عمي لا لا اللي رامون مجمالك. لك لا لا يا عمي لا لا ماني العال ورجالك. ايضا احلى واجمل تحيه باغت ورد باسم شباب رحاب وباسم سيد عمر ابو وليد شيخ الشباب، بيقدم التهاني بافراح شباب الرمون الى العريس احمد والى ولد العريس الحاج يحيى. كمال العيون بري بركات وسيد محمد بركات وضيوفه، الى كافة ضيوفه الى كافة الحضور. العيون الحاج يحيى العال على راسي، والعيون الحاج عمر العال الى كافة الضيوف، والعيون عمر ابو وليد اهالي رحاب الى كل الحضور عاشوا. لك يا يما ولالي عرسنا يا غالي، او يا يما ولالي عرسنا يا غالي، لك اسمر وعيونه يا يما كروم الدوالي، او اشقر وعيونه يا يما كروم الدوالي، ويا يما ولالي عرسنا ويا غالي، يا يما ولالي عرسنا يا غالي، اسمر وعيونه يا يما كروم الدوالي، لك اسمر وعيونه يا يما كروم الدوالي. لك اشقر وعيونه ومنيح الخلونه، واشقر وعيونه ومنيح الخلونه، لك والوردي لونه الصبح ملالي، لك الوردي لونه والصبح ملالي، لك الوردي لونه والصبح ملالي، لك الوردي لونه والصبح ملالي. ويا يما ولالي عرسنا يا غالي، ويا يما ولالي عرسنا يا غالي، لك اشقر وعيونه يا يما كروم الدوالي، واشقر وعيونه يا يما كروم الدوالي. عاشوا. ايضا احلى واجمل تحيه باغت ورد باسم شباب عاشق بني حسن الكرام، يعني باسم شباب عاشق الطي، ولعيون السيد عيسى الحساني وضيوفه، ولعيون السيد عمر فاضل وربعه، احمد المحمود وضيوفه، يحيى العادل وربعه، محمد عباد وضيوفه، وعيون محمد الحساني وبين الحساني. الى الشباب اللي رمون بني صديق، الى كل الضيوف، الى كل الحضور عاشوا. لا لا لا. واقطع خبر. عاش عاشو، هاي الحاج احمد النايف، عاش ابو نايف عاش. يا شويقي اشتقت لك انا والله اشتقت لك، سلامي وكلامي بمرسال بعثت لك. لك يا شويقي اشتقت لك انا والله اشتقت لك، بسلامي وكلامي بمرسال بعثت لك. وتقول يا شوق انا والله اشتقت لك، وتقول عريس انا والله اشتقت لك. لك يا شويقي اشتقت لك انا والله اشتقت لك، بسلامي وكلامي بمرسال بعثت لك. لك يا شويقي اشتقت لك انا والله اشتقت لك، بسلامي وكلامي يا زكور بعثت لك. وتقول يا شوق انا والله اشتقت لك، وتقول يا شوق انا والله اشتقت لك. على تركيا، على تركيا عاشق. عاشق. اللي رامون، اللي رامون حبك ساكن بروحي، وبعادك وغيابك والله زادت جروحي. يلي رامون، اللي رامون حبك ساكن بروحي، وبعادك وغيابك والله زادت جروحي. وتقول عريس انا والله اشتقت لك، وتقول احمد انا. العريس أحمد شيخ الشباب، وأيضا أحلى وأجمل تحية باقة ورد وكل الحب، وباسم النايف، وباسم الخال أحمد أبو نايف، بيقدم التهاني بأفراح الصديق، بيقدم التهاني للعريس أحمد بكر والعريس الخال يحيى، وباسم الخال أحمد أبو نايف. السيد احمد خليفة. لابسين العريس واحنا وصلنا عليه. محمد. الى بني زرزور الكرام، كمان عيون السيد محمود شحيدي بن شحيدي، وايضا هو كل حب لعيون السيد أجمل تحية والسلام كمان لعيون السيد محمد علي حمود ضيوفه، ولعيون الحاج حسن كردية، كمان لعيون السيد محمد الحسن، ولكافة الحضور، إلى الشباب اللي يرون باسم الحاج أحمد النايف، إلى الشباب كما حضر من عيون الحاج أحمد النايف. محمد وزيزي. الحاج احمد، يعني من احمد لاحمد، من احمد لاحمد، من محمد وزيزي. 2946. الرجاء صاحب السيارة فضل الطريق. وايضا على باسم ابن خال العريس مصطفى المحمود بن عبد الكريم، يعني من سماء أسمير إلى سماء مرعش. عريسنا بساته صلوا على محمد وزيزي. افتحوا لي محل، افتحوا لي مجال يا شباب. الحاج رياض رمز لك بيته، صلوا على محمد وزيزي. عم اطلع. والعيون السيد محمود عبد الكريم، يعني خال العريس، وإلى كافة الضيوف وإلى كافة الحضور. العيون وعيون السيد أحمد حسين وضيوفه، ولهم أجمل تحية والسلام إلى الحضور، والمحبة وإلى كل شخص. عريسنا بس صلوا على محمد وزيزي. محمود المشوي ابو احمد، محمود المشوي ابو محمود، واحدة واحدة. صلى على محمد. زين زين محمود، صلى عليه. ابو كلاويني شكرا. يا شباب جيبوا لنا على البيت. لو نسود الليالي، لو نسود الليالي ما دمع. وعريسنا صلى على وانا لساعة بصيح محصوبي. صلى على محمد وزين. واللي ما بدوق البراميل ما بتهنى بالتحرير. نفس الشيء. لولا لولا سود. ولا سود الليالي. لولا سود الليالي، لولا البراميل ما لمعنا. الحياة بلا قسوة ما لمعنا. لك يا ابويا صفينا، صفينا حساب هالدنيا، لك ما لمعنا وسوى حبة رميم من التراب عيني. أنا لقابل أحبابي ووجهين، يا ابويا أنا لقابل أحبابي ووجهين، نيران الغضب دلالي بوجهين. لك بعمري ما بحكي عالصاحب بوجهين، ولساني والقلب كلهم سوا. ويلي يا عمر. يا عمر. تتغير فصول العمر واني يا عدنان شحاده يا ابو عمر عليل وبالهوى ما كنت واني شيبني زماني قبل لك اواني وحملني المرارة والعذاب يا رب. زفة العريس يلا. وبقولوا بدر البدور، وبقولوا بدر البدور، جعل الله مبارك للعريس، جعل الله مبارك للعريس. أجمل أفراح أفراح شباب اللي رموه، أجمل أفراح أفراح آل صديق العال، وأجمل ما غنى الفنان أحمد نور الدين كردي أبو حسن. جعل الله مبارك للعريس، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. على عريسنا أحمد قولوا ما شاء الله. يلا يلا. شباب زفي، يلا لنزف الغالي، عارسنا بده شبي، خرزي زرقاء يا غالي. يا شباب زفي، يلا لنزف الغالي، عارسنا بده شبي، خرزي زرقاء يا غالي. ميمتو يا ميمتو واطلعي لاقيله الكبير هواني وامشي مقابيله. ميمتو يا ميمتو واطلعي لاقيله والكبير هواني وامشي مقابيله. حاجة يا حاجة واطلعي لاقيله الكبير هواني وامشي مقابيله. ميمتو يا ميمتو واطلعي لاقيله والكبير هواني وامشي مقابيله. ورد الجوري فتح ما بقاله مطرح، ورد الجوري فتح ما بقاله مطرح. ورد الجوري فتح ما بقاله مطرح، ورد الجوري فتح ما بقاله مطرح. أهلا بهالطلة أهلا، أهلا بهالعين الكحلة، أهلا بهالطلة أهلا، أهلا بهالعين الكحلة. يا أحمد وردة الدار قالت لك أهلا وسهلا، يا أبو يحيى وردة الدار قالت لك أهلا وسهلا. يا أحمد وردة الدار قالت لك أهلا وسهلا، يا عريسنا وردة الدار قالت لك أهلا وسهلا. لك أهلا بوجودك، أهلا. فتح عخدودك، أهلا. وأهلا بوجودك، أهلا. فتح عخدودك، أو يا العارس كرمال وجودك، حبينا السهرة وأهلا، عرسنا كرمال وجودك، حبينا السهرة وأهلا. أهلا بوجودك أهلا، طلت عخدودك أهلا، أهلا بوجودك أهلا، طلت عخدودك، ويا عريسنا كرمال وجودك، حبيت الدنيا وأهلا، يا عريسنا كرمال وجودك، حبيت الدنيا وأهلا. يلا سوا. يلا. ولو وحدة بحرام، لو وحدة بمحرم تاني شفتيني وليش عملتي حالك ما شفتيني؟ لو وحدة بمحرم، لو وحدة بمحرم تاني شفتيني وليش عملتي حالك ما شفتيني؟ ولو وحدة بمحرم، لو وحدة بمحرم تاني شفتيني وليش عملتي حالك ما شفتيني؟ لو وحدة بمحرم، لو وحدة بمحرم تاني شفتيني وليش عملتي حالك ما شفتيني؟ وهم الهوى شمالي قال لي خليني بحالي، هم الهوى شمالي دخلك خليني بحالي، لا تقرب صوبي. يما لابوكي. لك ظهري انحنى وشعري شاب من يوم الخطابوكي. انحنى وشعري شاب من يوم الخطابوكي. وهب الهوى جنوبي ناديني يا محبوبي. هب الهوى جنوبي تناديني يا محبوبي. لا تقرب صوبي يتكهرب دوبي. لا تقرب صوبي يتكهرب دوبي. لا لا تقرب صوبي يتكهرب دوبي. لا تقرب صوبي يتكهرب دوبي. لك الله يحرمك من المحرم تيني، ولو وحدة بمحرمة. لو وحدة بمحرم تاني شفتيني وليش عملتي حالك أبو علي. لو وحدة بمحرمة، لو وحدة بمحرم تاني شفتيني وليش عملتي حالك. شيل يا ابن المحرمة روحي ومين ولد روحي على المحرمة والله معلق روحي. يما المحرمة روحي وبيها ولد روحي على المحرمة والله معلق روحي. شفتها عالنبعة والصبايا مجتمعة. شفتها عالنبعة والصبايا مجتمعة. خلتني جمعة عمال احكي مع روحي. يما المحرمة لوحي وبيها ولد روحي على المحرمة والله معلقة روحي. عريس يا عريس. يلا ما شاء الله، يلا ما شاء الله، ما شاء الله. يلا وين المحارم وينهم؟ لك نزلت عالوادي قالت يلا يا شادي. نزلت عالوادي قالت يلا يا شادي. لك وحياة ولادي الله. لتباعك وين ما تروحي. يما المحرمة لوحي وبيها ولد لوحي وعلى المحرمة والله معلقة روحي. يما المحرمة لوحي وبيها ولد لوحي على المحرمة والله معلقة روحي. يا حشاش. يا سمير. يا عريس سمع العريس يا حيو. الله على عريس العرسان. ده ده ده. تسلم يمينك عريس يا عريس. يلا من سما كلس لسما حلب، من صهر العريس حسين رجب للعريس احمد الوجبة، تحية وجبة سلام عاشق. يا حشاش. يا شباب يا شباب يا شباب، بلا اطلاق نار ارجوكم. يا شباب اكراما الى الله، اكراما الى الله. يلا نزل اللي بيحبنا كرمال الله، ارقصوا ارقصوا انبسطوا كرمال الله، مو كرمال حدا. يلا عاشق. شيل شيل. ايضا احلى واجمل تحية باقة ورد من عيون السيد عمر ابو. وليد وعلي رحاب الكرام، شباب رحابين يا شباب اللي ربون، إلى كافة الضيوف وإلى كافة الحضور، إلى كل شيء شارك وبارك بهذا الفرح الجميل. وأيضا أحلى وأجمل تحية مقدور بعزمها الكردية، يعني من كل تركيا، إلى كافة الضيوف وإلى كافة الحضور. تحية فقط إلى كافة الضيوف الفنان أحمد كردية، إلى كل الحضور. عاشا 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 عاشا. عاشا بابا الحاج، عاشا وليد وعيون الحاج عمر، عاشا العريس عاش. يلا بالعالي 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 سوا. مشكورين عرس الحلوة أضيفوا كل الحب وباسم هذا العريس الحاج يحيى العال على راسي. أحمد يحيى ابن الخال مربى على عزم الدلال. أحمد يحيى أبو يحيى ابن العال موصوف بالكمال. يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، موصوف بأحلى الأوصاف ومربى الله بيخاف. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، صاحب نخوة مع عفاف طوله حسن وجمالي. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، صاحب نخوة مع عفاف طوله حسن وجمالي. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، طوله حسن والله زين يا أحمد يا نور العين. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، طوله حسن والله زين يا أحمد يا نور العين. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، تعال عندي لاهين حتى أكمل مقالي. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، تعال عندي لاهين حتى أكمل مقالي. اكرم يا ابن خالي أحمد يحيى يا الغالي، بهني أبو مع أمه وأخواله كما عمه. يا ابن خالي. احمد يحيى يا غالي. هني ابو مع امه اخواله كما عمه. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. كل مين الامر بهمه والانسب آل العالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. كل مين الامر بهمه والانسب آل العالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. في قبله عاشر بنات لما هاتاه الفرحات. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. في قبله عاشر بنات لما هاتاه الفرحات. يا ابن خالي احمد يحيى يا غالي. ملقت لكل الحارات راحت يمين وشمالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا غالي. ملقت كل الحارات راحت يمين شمالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا غالي. للأن نحن فرحانين بقدوم العريس من سنين. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. واليوم نحن محتفلين بعرس احمد الغالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. 6 في شهر اب عام 2000 يا شباب. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى الغالي. 25 يا احباب تم التاريخ كمالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا غالي. اصبحت ذكرى وتراث وتداول ما بين الناس. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا غالي. كلام ذهب مع الماس خطة سهلة وفي البالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا غالي. كلام ذهب مع الماس وحفظة سهل في البالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. بالله لأمه بعتوها وبعرس احمد هنوها. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. وانفرحت لك دوموها الوقت عليها طالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. نشكر لكل الشباب قاموا بالفرح الاحباب. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. وعقبال لكل العزاب ونزوجها الكمالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. اختم قولي يا حضار وصلوا على النبي المختار. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. صلاته تشفع الانوار وكل الدنيا بتلالي. اكرم يا ابن خالي احمد يحيى يا الغالي. محمود النشمي عبد ربه. صل على محمد وزيزي مقبول صل عليه. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. وصغالي ومأصل من جد وصديق ومع عبد العالي. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. طيوب لبعد الحدود ومثل القنديل بلالي. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. طيوب لبعد الحدود ومثل القنديل بلالي. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. دايما مشغول وما فاضي وباراته عدو مقلالي. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. إذا لزمك منه شغلي بموعد مسبق عالجوالي. حجي يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. طلب قبل اليوم واستدعى مع طابع مالي. يحيى يا ابن الخالي جينا نفرح لك يا غالي. يا بتوافق يا مرفوض وقته ثمين وغالي. حجي يحيى يا ابن خالي جينا نفرح لك يا غالي. قلت له بدي اياك اليوم نص ساعة امشي اعمالي. حجي يحيى يا ابن خالي جينا نفرح لك يا غالي. قال لي نص ساعة والله كثير ما فاضي بس خاطرك غالي. حجي. بقني حافظ على الموتور وصلت ولقيته قبالي. يحيى يا ابن الغالي، جينا نفرح لك يا غالي. الوقت واقف بالشمس ولحظة مبدوخ الفيالي. يحيى يا ابن الخالي، جينا نفرح لك يا غالي. بتبدل كل يوم وما بتلحق له الغسالة. يحيى يا ابن الخالي، جينا نفرح لك يا غالي. ايده تكون وما ما بيعجبه اي عمل تالي. يحيى يا ابن الخالي، جينا نفرح لك يا غالي. ذكي وبفهمها عالطاير، بكره لك بكره لكل الاندالي. حجي يحيى يا ابن الخالي، جينا نفرح لك يا غالي. حجي يحيى يا ابن الخالي، جينا نفرح لك يا غالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. منين ما دقيت برنه معدن طيب هلالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. وتلي وشهم خاتون للغريب وقبل الموالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. غريب وما بعينه شي والمر معباية بدلالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. اصلا ما مندوق الشاي اذا ما بايده عملها بالحالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. يا ريت في امثاله كثير وعشرة منه جايب خالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. يا ريت في امثاله كثير وعشرة منه جايب خالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. جينا نفرح لك ونغني بعرس احمد شي موالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. احمد زينة للشباب محمود ومحبوب وقدره عالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. عقله وثقله وحسنه وذوقه ما بعينه كل الاموالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. شهمه وغردور وخبطاي وافعاله افعال الابطالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. الله يهنيك ويبارك لك تصبح قدوة للأجيال. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. عامك خلفة أولاد ويروحوا يمين وشمالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. جينا نفرح لك عسطوح ناس الأربعة على الأعالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. 20 وفوق الخمسة بعد الألف الاستقلالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. نضيف 8 شهور بتوسع تاريخ الحالي. حجي يحيى يا ابن خالي، جينا نفرح لك يا غالي. صلوا على محمد.